الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة وهو الحكيم الخبير. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدن ويبشر المؤمنين. الحمد لله على كل حال. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ومجادك. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده وسبحان الله العظيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لنا. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحق. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك وبنو إمائك نواصينا بيدك ماض فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن
قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعل في قلوبنا نورا وفي ألسنتنا نورا وأسماعنا نورا وأبصارنا نورا وعن يميننا نورا وعن يسارنا نورا وفوقنا نورا وتحتنا نورا وأمامنا نورا وخلفنا نورا. اللهم أعطنا نورا اللهم أعطنا نورا. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ثبت قلوبنا على الإيمان. ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا ورزقا حلالا وعملا متقبلا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم يا رحمن الدنيا والآخرة يا رحيم الدنيا والآخرة اقض عنا الدين. اقض عنا وإخواننا الدين برحمتك وفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا هما إلا كشفته ولا غما إلا نفسته ولا غما إلا نفسته ولا كربا إلا كشفته ولا كربا إلا كشفته ولا ضرا إلا سهلته ولا ضرا إلا سهلته ولا مريضا إلا شفيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة هي لك رضا ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين يا أجود الأجودين يا أرحم الراحمين يا خير الرازقين يا خير الرازقين. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء
وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من الحزن، من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق. اللهم إنا نعوذ بك من القلة والذلة. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر. اللهم إنا نعوذ بك من التردي والهدم والغرق. اللهم إنا نعوذ بك من عذابك وسخطك وعذابك ونقمتك. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من عذاب جهنم، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات. اللهم إنا نعوذ بك من المأثم والمغرم. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله من عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من الخير ما سألك عبدك ونبيك وحبيبك محمد وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من الشر ما استعاذ منه عبدك ورسولك ونبيك وحبيبك محمد وعبادك الصالحون. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وحب الفقراء. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ووسع في دارنا وبارك لنا في أسماعنا. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، وأخرجنا من الظلمات إلى النور، وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وألسنتنا وأجسادنا وفي بيوتنا وفي محلاتنا وفي دكاننا. اللهم بارك لنا في رزقنا وأموالنا وأولادنا وذرياتنا وأزواجنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على
عدوك وعدوهم اللهم العنهم اللهم العنهم اللهم دمر ديارهم وشتت شملهم وفرق جمعهم اللهم مزقهم كل ممزق اللهم قتل شبانهم اللهم يتم طفالهم اللهم رمل نساءهم اللهم أهلك الكفر بالكافرين اللهم أهلك الظلم بالظالمين اللهم أهلك الكفر بالكافرين اللهم أهلك النفاق بالمنافقين اللهم أهلك الشرك بالمشركين اللهم أهلك المكر بالماكرين اللهم أهلك المكر بالماكرين اللهم أهلك المكر بالماكرين اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمؤمنين والمخلصين والموحدين في كل مكان في سوريا وفي فلسطين وفي كشمير وفي هند اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أصلح أحوالنا وأحوال أمة محمد اللهم أصلح أحوالنا وأحوال أمة محمد ولا تنظر إلى سوء أعمالنا اغفر لنا ذنوبنا وارحمنا وجبرنا وارفعنا واهدنا وعافنا وارزقنا اللهم ارزق يا رزاق يا وهاب يا رزاق يا وهاب يا رزاق يا وهاب يا مالك كل شيء يا مالك كل خزائن يا مالك كل مفتاح يا مالك كل شيء إنك على كل شيء قدير يا الله يا ذا الجلال والإكرام ارزق إخواننا وأخواتنا أولادا من الصالحين وبنينا من الطيبين وحفدة من المؤمنين يا الله وهم عبادك وهم يدعون إليك ويرفعون أيديهم إلى جنابك ارزقهم أولادا من الصالحين وبنينا من الطيبين يا رزاق إنك أنت الوهاب إنك أنت الرزاق ارزقهم الوارثين اللهم أنت ربنا وأنت خلقتنا وأنت هديتنا إلى الإسلام يا الله أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفي المسلمين
أن يشفي آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأصدقاءنا وعلماءنا وأساتذتنا يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض يا شافي الأمراض اشفنا واشف المسلمين أجمعين في كل مكان. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لنا ولجميع موتنا وموتى المسلمين اللهم اغفر لجميع موتنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. اللهم أدخلهم جنة الفردوس وأعذهم من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم اجعلهم في أصحاب اليمين. اللهم اكتبهم في عليين. اللهم اكتبهم في عليين. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم هم هؤلاء عبادك يحتاجون إلى رحمتك فاغفر لهم وارحمهم إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت الرحيم الودود. إنك رحيم الغفور. يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا ملك يا الله يا قدوس يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا عزيز يا الله يا جبار يا الله يا متكبر يا الله يا خالق يا بارئ يا مصور يا الله يا غفار يا قهار يا وهاب يا الله يا رزاق يا فتاح يا الله يا عليم يا الله يا قابض يا باسط يا الله يا خافض يا رافع يا الله يا معز يا مذل يا الله يا سميع يا بصير يا الله يا حليم يا كريم يا الله يا رقيب يا حفيظ يا الله يا مجيب يا حكيم يا الله يا ودود يا عفو يا الله يا قادر يا مقتدر يا الله يا مالك الملك يا الله يا ذا الجلال يا ذا الجلال يا ذا الجلال يا ذا الجلال والإكرام
يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. يا الله يا الله، نحن عبيدك، نحن عبيدك، ونحن قائمون إلى بيتك، ونحن قائمون في بيتك، ونحن قائمون في بيتك، ونحن مصلين إلى جنابك، ونحن نرفع أيديهم إلى جنابك، ونحن ندعوك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم لا تطردنا عن جنابك، اللهم لا تطردنا عن جنابك خائبين مخاسرين. يا الله، نحن مخطئون ونحن مذنبون. يا الله، ونحن مخطئون ونحن مذنبون، ونحن نعرف بذنوبنا، ونحن نعرف بذنوبنا، ونحن نعترف بذنوبنا وخطايانا وسيئاتنا. اغفر لنا ذنوبنا. يا الله، نحن نعترفون بذنوبنا وخطايانا وسيئاتنا، فاغفر لنا بذنوبنا كلها دقها وجلها وأولها وآخرها وعلانيتها وسرها. يا رحمن، اغفر لنا في هذه الليلة الشريفة وفي شهر هذا المبارك، وفي شهر هذا المبارك، وفي شهر هذه الليلة الشريفة. يا الله، نحن نستغفرك، نحن نستغفرك ونتوب إليك، ونتوب إليك. يا الله، اغفر لنا وارحمنا واجبرنا وارفعنا واهدنا وعافنا وارزقنا. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أسرفنا وما أنت أعلم بها منا. أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. في هذه الليلة الشريفة
فاعف عنا عفوا في مماتنا، عفوا في حياتنا، عفوا في مماتنا، عفوا في قبورنا، عفوا عند نشورنا، عفوا عند الصراط، عفوا عند الصراط، عفوا عند الميزان، عفوا عند الحساب، عفوا عند الحساب. يا الله اغفر لنا في الدنيا، اغفر لنا في الدنيا، اغفر لنا قبل موتنا، اغفر لنا قبل موتنا، وارحمنا عند موتنا، ويسر حسابنا في قبورنا، واحفظنا من فتنة القبور، واحفظنا من فتنة القبور وعذابه وعذابه. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا عند فزع يوم القيامة. اللهم رب سلمنا عند الصراط. اللهم ارزقنا ماء الكوثر بيدك محمد، بيدك خاتم النبيين. يا الله يسر حسابنا، يسر حسابنا، وارزقنا كتابنا في أيماننا، وارزق كتابنا في أيماننا. يا الله اغفر لنا يوم القيامة. اللهم اجعلنا في الذين يدخلون الجنة بغير حساب. يا الله تقبل دعاءنا وصلاتنا وقيامنا وصيامنا وقيامنا ودعاءنا وركوعنا وسجودنا واعتكاف إخواننا وأخواتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. يا مجيب دعوة المضطرين تقبل توبتنا وحوبتنا. يا الله يا ذا الجلال والإكرام تقبل منا، تقبل منا يا ربنا، تقبل منا، تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على نبينا وحبيبك محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.